طيب، إلى أن تأتي المكالمة سماحة الشيخ، بالنسبة للرقية الشرعية والاستشفاء بالقرآن والأدعية والأذكار، هناك من يقول بأن هذا الإنسان مصاب بالمرض وقد عانى آثاره طويلا، فما عسى أن تجديه الرقية؟ إن الله تعالى على كل شيء قدير، يعافي من يشاء بالأسباب الطبيعية المألوفة ويعافي من يشاء بدون أسباب، والله سبحانه وتعالى هو الذي يجعل الأسباب تفضي إلى مسبباتها، وهو الذي يحول بين الأسباب أيضا ومسبباتها. فلذلك ما على الإنسان من حرج إذا لجأ إلى الله، بل يؤمر أمرا شرعيا أن يلجأ إلى الله. ومن جملة اللجوء إلى الله أن يستعمل هذا العلاج أو يتخذ لنفسه وردا من آيات الله تعالى البينات مما أنزل الله تعالى في كتابه، وأن يتداوى بما أنزل الله. ففي ذلك تأسي بالرسول عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة والسلام، صلى الله عليه وسلم، واتباع لمنهج صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والرقية معلومة منذ قديم الزمان، وقد أقرها الإسلام عندما تكون هذه الرقية بما أنزل الله تعالى في كتابه أو بأسمائه الحسنى وكلماته العلى. نعم.